انت شايفني بدخن كتير؟ اسف للمضايقة، انا بس قلقان شوية، وانا بدخن كتير وانا قلقان، قصدي يعني لما بكون قلقان بدخن كتير. تعرف انا ساعات بخاف، اخاف انام لحسن يحصل له حاجه وانا نايم. بعدين انا ممكن اموت، ما اخدش بالي اني بموت اصلا. تعرف انا ساعات كده بخاف لحسن يجيلي بتاع ده، سرطان في المخ، وما اعرفش ان عيان غير لما اموت. انا اسف غصب عني. اوعى تفكر اني ضعيف ولا عيل ولا حاجة. والله انا ما قصدي اعيط.